السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الامور هانيه؟ الصلاة نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وال سيدنا ابراهيم. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وال سيدنا محمد بالعالمين انك حميد مجيد. مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم معانا مع شهيوه جديدة واكله جديدة في قناتي وقناتكم تسنيم الوردي. كي دايرين؟ مزيان؟ الحمد لله ولله الحمد. اليوم عندنا شوربة خضار صحية لذيذه، صوبه من داك الشيء الرفيع، كتعجب الصغير قبل الكبير. الصراحة كتجي خطيرة خطيرة واعرة. جربوها بهذه الطريقة، راه ولادكم ما يشبعوش منها، ودخلوا لهم الخضار راه ما غيعيقوش بهم. الا ما كانوش كيبغيو الخضار دخلوا لهم الخضار بهذه الطريقة، راه غتجي غتعجبهم وغتجي رائعة، صوبه رائعة. الصراحة انا كنجربها من بنياتي ووليداتي، كيحماقوا عليها وكيبغيوها. شنو بغيتي؟ اذا نخليكم مع المكونات. غنبداو بالمكونات. عندنا البصله ومطيشه مقطعين بطبيعة الحال، تقطيعات عشوائيه، يعني ماشي ضروري تلتزموا بهاد التقطيعات اللي دايرة انا، عشوائيا حيت كلشي غيطيب لينا وغيهرى وغيتطحن من بعد. عندنا مطيشه، جوج مطيشات، عندنا بصله كبيرة مقطعه، عندنا كذلك القرعة الحمراء، ها هي كلشي فريش وطبيعي وباقي جديد. عندنا كذلك بطاطا حبه وحده، عندنا قرعه غير طريف، يعني ما نحتاجش نديرو نكثروا منها، غير طريف صغير نقطعوه قطع صغيرة. عندنا كذلك جوج قرعات courgettes، جوجات صغار، جوج خيزوات كبار. خيزو كثروا منه لانه مفيد للنظر ومفيد للصحة، راكم عارفين. الوليدات كيحتاجوا يقويوا النظر ديالهم في هذا العمر، كثروا لهم شوية الخيزو لانه ما يحسوش به. عندنا كذلك القوام ديالنا، البزار، الكمون، الخرقوم، ضامة البنة، سكينجبير، الملحة والقزبر، حبوب، وكذلك التحميره او البابريكا. عندنا قزبر ومعدنوس، وكذلك شوية ديال الكرافس، ونص كاس ديال الزيت بطبيعة الحال، معلقه ديال السمن. راكم عارفين نسمو، ضروري ما نسمو شوية باش هاد الماكلة ديالنا تجي بنينه ولذيذه. دابا نبداو بالخضار ديالنا. ها هي نضيفو كلشي مع بعضياتو لان كلشي غيطيب مع بعضياتو وغيتمازج. نضيفو الزيت ديالنا، زيت زيتون بطبيعة الحال، لان قلنا حنا شوربة او صوبه صحية، يعني تحتاج زيت زيتون. والخضار ندخلو الخضار بجميع انواع الخضرة اللي كنبغيو واللي كنحبو نزيدوها هنايا، ماشي مكاين حتى شي اشكال. نضيفو القوام ديالنا كذلك، ها هو الكرافس ديالنا، الربيع، معلقه ديال السمن، هذا اختياري اللي ما بغاش يستغنى عليه. ها هو قزبر ومعدنوس. ندي كلشي فوق البوطه، تقلى ليا مزيان وتشحر ويدخل مع هذاك القوام والعطريه، ونرجع معكم. الشوربة ديالي تشحرات وتقلات مزيان كما كتشوفوا، دخلت مع العطريه ديالنا. ضروري ما نشحروها مزيان الخضرة باش تجينا ملبيه وزوينه وبنينه. دابا غنضيفها هي الطماطم المركزة، ها هي طلقتها بشوية ديال الماء صافي، ونروي الماء الكافي ديالي اللي غيطيب ليا هاد الشوربة اولا هاد الصوبه. ها هو روي بالماء الكافي اللي غيطيب ليا هاد الصوبه، الماء اللي غنطحن فيه الصوبه ديالي. وها هي الصوبه ديالي واجدة، خليوها طيب ونرجع معاكم باش نوريكم الشكل النهائي ديالها وكيفاش ولات وكيفاش نطحنها ومعاش غنطحنها. غنزيد لها واحد المكون سحري اللي كيزيد ليها لذة وختوريه وبنونيه. خليكم معايا.